السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا 5 بارتي اللي هي لو موديل دان نومبر كومبلكس. غادي نشوفوا هاد لا ديفينيسيون هادي، من بعد غنديروا ليها لي زيكزامبل ري رومارك، وغنديروا شنو هي الانتربريتاسيون جيومتريك تاع دو موديل، ومن بعد غندير معكم هاد لا بروبوزيسيون اللي كتعطينا كومون اون فا فيغ بور كالكولي لا ديستونس ا بي ساشون كو عندنا لا فيكس تاع ا و بي، ومن بعد غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو جاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لي بروبريتي تاع دو موديل، وغندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. لا فيديو الاخر غندير معكم لا فورم تريغونومتريك دان نومبر كومبلكس. نرجعوا دابا لا ديفينيسيون تاع لو موديل. دونك في لا ديفينيسيون عطاونا سوا واحد زاد هاد زاد هذا ان كومبلكس ا بارتيال سي. دونك الور هذاك لو زد غيكون سيكري سو لا فورم تاع اكس بلس اي ايغريك تيل كو هاد لو كوبل هذا اكس ايغريك ابارتيان لار كار. دونك قالوا لنا لو موديل دو زد، دونك لو موديل دو زد هاد زد كي دايره كومبلكس، لو موديل تاعو هو لو ريال. دونك عندنا زد كومبلكس ولكن لو موديل تاعو غادي يرجع ريال. دونك لو موديل دو زد اي لو ريال بوزيتيف نوتي بحال لا فالور ابسولي. دونك لو موديل غادي نوتيو بحال هكا لو موديل دو زد يتيغال شنو؟ يتيغال لا راسين كاري تاع زد فوا لو كونجوغي تاع زد. مزيان. وهاد الراسين كاري ها هي هاد زد فوا لو كونجوغي تاع زد راه كيساوي لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. مزيان، نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. ندوز معكم لي زيكزامبل. دونك في لي زيكزامبل قال لنا ديتيرمينون لو موديل دي نومبر كومبلكس سويفون. نبداو ب ا. قلنا ا هاد الأ تان نومبر كومبلكس كيساوي 5 موان 3 اي. قلنا الور لو موديل دو ا يتيغال شنو؟ دونك غادي نمشي نستعمل هادي وهادي راه هي هادي. دونك كيساوي الراسين كاري تاع لا بارتي ريال او كاري اللي هي 5 او كاري بلس هادي بلس هادي لا بارتي ايماجينير او كاري. لا بارتي ايماجينير في هاد الحاله هي موان 3 وما تنساوش او كاري. دونك عطاتينا 5 او كاري اللي هي 25 بلس موان 3 او كاري هي 9. دونك عطاتينا 34. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك هذا هو لو موديل دو ا. ندوز معكم ليكزامبل الثاني. on a b égale à شنو؟ عطاونا b هي 2 plus 5 i. la partie réelle هي 2 la partie imaginaire هي 5. alors le module de b est égal à شنو؟ الراسين كاري تاع la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré. donc 2 au carré عطانا 4 plus 25 اللي هي 29. مزيان، نمشي معاكم للسي. on a سي لو نومبر كومبلكس اللي هو موان 6. الور لو موديل تاع سي تيكال شنو؟ الراسين كاري شنو هي لا بارتي ريال؟ لا بارتي ريال هي موان 6 او كاري بلس لا بارتي ايماجينير. لا بارتي ايماجينير هي 0 لان هادي نقدر نكتبو هو اي فوا 0. وغتعطينا هنا واخا شوفوا معايا غنوصل لواحد النتيجه هنا. هادي شوفوا معايا عندي الراسين كاري تاع موان 6 او كاري راه هي لا فالور ابسولي تاع موان 6 اللي هي 6.
دونك اش كتلاحظوا الا كان شي كومبلكس الا كان غيال دونك لو موديل تاع داك لو كومبلكس اللي هو لو غيال راه هو لا فالور ابسولو. دونك لو موديل دان غيال غادي نرجعوه بحال خدامين دون ار، غادي نوطيوها هي هذاك لو موديل غيصبح هو لا فالور ابسولو. دونك غيرجع عندنا لو موديل و لا فالور ابسولو كونفوندي فاش دون ار. مزيان نمشي للدي. عندنا دي هي 3 الراسين 2. دونك لو موديل تاع دي غادي يصبح هو لا فالور ابسولو تاع دي. غادي يكتب عندي تا معنى اللي هو لا فالور ابسولو تاع شنو؟ تاع 3 الراسين 2. وشنو هي لا فالور ابسولو تاع 3 الراسين 2؟ هي 3 الراسين 2. مزيان نمشيو. دونك هادي في الحقيقة غنحيدها. On a E هي شنو؟ هي موان 2 I. alors لو موديل تاع E أي يعطينا هو لو موديل تاع شنو؟ تاع موان 2 I اللي هي الراسين كاري لا بارتي غيال هي 0 غندير لها أو كاري بلوس لا بارتي إيماجينيغ اللي هي موان 2 2 أو كاري. عطاتينا اللي هي لا فالور ابسولو تاع موان 2 اللي هي دونك لو موديل تاع او اللي هو 2. نمشي معكم لاف. قلنا اف يقال شنو؟ كوس تيتا بلوس اسمعوا لي فيكم بلوس اي سينوس تيتا. هنا تيتا ابارتيال لار صافي تيتا ابارتيال لار. الوغ دونك لو موديل دو اف غيكون كيساوي هو دابري لا ديفينيسيون هي الراسين كاري تاع لا بارتي غيال او كاري. شنو هي لا بارتي غيال؟ هي كوس تيتا ما تنساوش ديرها او كاري بلوس لا بارتي ايماجينير. لا بارتي ايماجينير هي سينوس تيتا ولكن ما تنساوش ديروا ليها او كاري. هاد كوس كاري بلس سينوس كوس كاري تاع تيتا بلس سينوس او كاري تاع تيتا هادي شحال كتساوي؟ كنعرفوها راه كتساوي 1. دونك عطينا هادشي الراسين دو 1 هو 1. دونك لو موديل دو اف ايكال 1. نمشي معكم للجي. قلنا جي لو نومبر كومبلكس جي شنو كيساوي؟ كيساوي هو 1 بلس اي طونجون تيتا. هنا افيك تيتا تيل كو تيتا ابارتي لانترفال اوفير موان بي سور 2 بي سور 2. مزيان. الوغ دونك لو موديل تاع جي غيكون كيساوي دابري لا ديفينيسيون هي الراسين كاري تاع لا بارتي غيال او كاري. لا بارتي غيال او كاري هي 1 او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. لا بارتي ايماجينير في هذه الحاله هي طونجون تيتا وما تنساوش نديروا ليها او كاري. مزيان. هادي غنحاول ما غنعطيش لكم نيشان شحال كتساوي، غنحاول ندير واحد البتيت غير لا شنو هي لا غولاسيون بين هادي وهادي. قلنا كوس او كاري تاع تيتا غير غنذكرو صافي بلوس سينوس او كاري تاع تيتا. الوغ دابا شنو غندير هنا؟ اشنو غندير للسينوس باش تعطينا الطونجونت؟ غنديفيزي على الكوس. دونك غنمشي لهادي اسمحوا لي عفاكم هنا هادشي ايكال 1 هادشي ايكال 1. الوغ غنمشي هنا نديفيزي كلشي على كوس كاري. عطاتينا هي كوس او كاري تاع تيتا على كوس او كاري تاع تيتا بلوس عطاتينا سينوس او كاري تاع تيتا على كوس او كاري تاع تيتا ايكال شنو؟ 1 على ديفيزيت كلشي على كوس كاري. دونك خصني حتى انا نديفيزي على كوس كاري تاع تيتا. هادي عفاكم راه ماشي امبليك، هادي راه ايكال نسيت ديك ايكال 1. شحال هي كوس كاري على كوس كاري؟ هي 1. نقدر ندير 1 او كار بلوس سينوس هاد عندي هنا او كاري عندي هنا او كار
غتعطيني هي السينوس على كوس لو تو او كاري اللي هي طونجونت او كاري. عطيتنا هي واحد لا كوس او كاري. غير هنا واحد الشرط دوما، راه عندي الحق نديفيزي على كوس تيتا لان الكوس تيتا راه ما عمرها ما غادي تانولا. مزيان. نجي نكمل على داك الكالكول. دونك شحال كتساوي ديك واحد على واحد زائد طونجونت او كار هي واحد على كوس كار. الوغ نجي نكمل دابا. دونك لو موديل دو جي غتعطينا هي راسين كاري، غادي نعوض ديك 1 او كاري بلس هذا الشيء اللي كتساوي هي واحد على كوس او كاري تاع تيتا. مزيان. هنا عندي هنا الكوسيون عندي الحق نفرق، هي الراسين دو 1 اللي هي 1 وعلى عطيتنا الراسين او كاري تاع كوس او كاري تاع تيتا. هنا عندي الراسين كاري تاع كوس او كاري. غير عافاكم ردوا معايا البال، هادي شحال كتساوي؟ هادي كتساوي لا فالور ابسولو دا اكس. لا فالور ابسولو عافاكم لان ديك الاكس تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. لا فالور ابسولو تاع كوس تيتا. علاش قلت لا فالور ابسولو؟ لان كوس تيتا راه ريال ماشي كومبلكس. كون كان كومبلكس غنقرا، ما غاديش نقرا لا فالور ابسولو، غنقرا لو موديل. مزيان. دابا ديك كوس تيتا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ حيت باش نحيد لا فالور ابسولو خصني نشوف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. واحد الرومارك جيومتريك هنا غنديرها. هذا هو اللاكس تاع السينوس. هنا عندي الروبير اورتونورمي، هذا هو اللاكس تاع الكوس وهذا هو اللاكس تاع السينوس. دابا داك تيتا فين ابارتيان؟ لاش من انترفال الموان بي سور دو. هذه هي موان بي سور دو. بارمي لي زابسيس كورفيلين تاع هاد البوان كاينه موان بي سور دو، كاينه موان بي سور دو. وفين هي البوان دابسيس كورفيلين بي سور دو؟ هي هادي. دونك فين هو الانترفال؟ الانترفال هو هذا، هذا هو الانترفال. تيتا ابارتي لهاد الانترفال هذا. ولكن شوفوا كي داير الانترفال في دوك لي بورن اوفير، دونك هادو غيكونوا خارجين. انا غنعرفوا علاش عطاونا دوك خارجين. دابا هاد كاع لي زيليمون اللي كاينين فين هو الكوس تاعهم؟ ناخذ في المثال تيطانا، غير باغ اكزومبل تيطانا فين هو الكوس؟ هو هاد لو نومبر هذا. اذا هاد لي زيليمون كاملين، هاد لي زيليمون اللي كاينين في هاد الانترفال اوفير فين هو الكوس تاعهم؟ الكوس تاعهم هو هذا. بحال دابا عطيت الطيط هنا غيكون الكوس هو هاد لو نومبر هذا. كون كان الطيط هنا فين هو الكوس؟ هو هاد لو نومبر هذا اللي ديما غيكون بوزيتيف. دابا علاش حيدنا هادو؟ باش ما يخرجش لنا الكوس كيساوي زيرو. مزيان. دونك كي داير هنا الكوس راه بوزيتيف. دونك لو موديل تاع جي غيكون كيساوي واحد على كي داير دابا الكوس راه غادي يكون الكوس تاع تيتا في هذه الحاله بويسكو تيتا ابارتي لهاد الانترفال. دونك كوس تيتا غادي يكون انفيريور ايكال 1 وغادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك اللي كيهمني في هذه الحاله هو راه بوزيتيف. دونك ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع الكوس غتكون هي كتساوي هي الكوس. علاش؟ لان كوس تيتا ستريكتومون بوزيتيف. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. غنمشي معكم دابا لهادوك لي رومارك اللي عطاونا تمايا. دونك شوف معايا الرومارك الاولى. قالوا لنا الرومارك الاولاني اش كتقول لنا؟ بان لو موديل دان نومبر ريال ايت ايغال سا فالور ابسولو. لو موديل دان نومبر ريال ايت ايغال شنو؟ لا فالور ابسولو تاع داك الريال. هذه هي الرومارك الاولانيه. الرومارك الثانيه قالوا لنا بان بوغ توت زاد ابارتيال سي قلنا شنو؟ قلنا لو موديل تاع زاد ايكال شنو؟ ايكال نرجعوا لا ديفينيسيون ايكال شنو؟ ايكال زاد فوا زاد بار. الوغ شنو؟ غندير هنا او كاري وهنا او كاري. دوك عطينا لو موديل تاع زاد او كاري ايكال شنو؟ ملي غنرفع هنا او كاري ما تنساوش هذا راه غيكون بوزيتيف، هذا راه بوزيتيف. دوك شحال عطينا غنرفع هنا او كاري غتبقى لنا زاد فوا زاد. هذه هي الرومارك البارتي الاولى من الرومارك الثاني. وشنو قالوا لنا عاوتاني؟ قالوا لنا بان لو موديل تاع
لو كونجوغي تيغال لو موديل تاع زد. شوفوا معايا واحد الملاحظه. دونك سوا زد ابارتيال سي، دونك هاد زد هذا غيكون سيكري سو لا فورم تاع اكس بلس y، دونك لو كونجوغي تاعو غيكون ايكال اكس موان اي y. اشنو هو لو موديل تاع زد بار؟ هو الراسين كاري تاع لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير. شنو هي لا بارتي ايماجينير في هذه الحاله؟ هي مو ايكغيك. اكس او كاري ها هي، وما تنساوش راه مو ايكغيك او كاري راه كتساوي ايكغيك او كاري، دونك غادي نعوضها بلس ايكغيك او كاري. وشنو هو هذا؟ راه هو لو موديل تاع زد. دونك لو موديل تاع زد تاع لو كونجوغي، لو موديل تاع زد بار ايتيكال لو موديل تاع زد. نتمنى هادشي يكون واضح. دابا غندوز معكم لانتربريتاسيون جيوميتريك تاع الموديل. واخا نعاود نكسبليكم هادشي هنايا. ضروري هنايا باش ندوي على لو موديل خص يكون الروبير اورثونورمي. دونك ها هو اورثوغونال، وغناخد لو موديل تاع الفيكتور اي ايكال ماشي لو موديل، لا نورم تاع الفيكتور اي خص يكون كيساوي لا نورم تاع الفيكتور جي. غناخد واحد البوان هنايا دافيكس زد. مزيان. دونك غنمشي ديك البوان غندير لا بروجيكسيون اورثوغونال على لاكس تاع لي زابسيس. غيكون هاد لو نومبر هذا هو لا بارتي، هو لابسيس تاع البوان ام ولا لا بارتي ريال تاع داك لو نومبر كومبليكس زد. وغنمشي عاوتاني لهاد البو غندير لا بروجيكسيون اورثوغونال على لاكس تاع ديزوردون. دونك هاد لو نومبر هذا هو لوردوني تاع ام ولا كنسميوه لا بارتي ايماجينير دو زد. دونك كي داير هاد التريمول كي داير في هاد البوان راه ريكتونغل في هاد البوان. دونك عندي الحق نستعمل لا بروبريتي ولا تيوريم دو فيثاغور. دونك دابري فيثاغور غتكون هذه هي او، هذاك هذا هو لوريجين تاع الروبير. دونك او ام او كاري، هادي او كاري غتكون كتساوي اكس او كاري بلس هاد لا ديستونس او كاري. هاد لا ديستونس راه هي ايكغيك. هادشي دابري تيوريم دو فيثاغور. الور دونك الا بغيت انا او ام اش غندير؟ غندخل الراسين هنا وغندخل هنا. دونك غتعطينا غندخل الراسين هنا غتعطيني في الحقيقه لا فالور ابسوليو، ولكن راه لا ديستونس غتكون بوزيتيف، غتكون او ام كتساوي غندخل هنا الراسين كاري غتعطينا او ام، وملي غندخل هنا الراسين كاري غتبقى لي انا الراسين كاري تاع اكس يكغيك اكس او كاري بلس يكغيك او كاري. مزيان. دونك اشنا هي او ام؟ شنو هي هذه؟ راه هو لو موديل دو زد. دونك عندي هنا واحد النومبر كومبلكس. اشنا هو لو موديل؟ اشنا هي لانتربريتاسيون تاع لو موديل دو زد؟ هي لا ديستونس او ام، هي لا ديستونس اللي الفاصله بين لوريجين تاع الروبير وبين ديك ليماج تاع ديك لو نومبر كومبلكس. ها من هاد دونك لو موديل دان نومبر كومبلكس شنو هو؟ هي لا ديستونس او ام. شنو هي او؟ هي لوريجين تاع الروبير، وشنو هي ام؟ هي ليماج تاع زد. راه كلشي عندكم كما في داك هذا الشكل هذا. لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان لا ديستونس اونتر دو بوين ا اي بي دافيكس ريسبكتيف بتيت ا اي بتيت بي اي دونك سوا لا بروبوزيسيون نقول سوا عطاونا واحد البوين ا دافيكس بتيت ا اي واحد البوين بي دافيكس بتيت بي. لا ديستونس ا بي هي لو موديل. دونك شنو هي ا بي بعدا؟ هي لا نورم تاع الفيكتور ا بي. وشحال كتساوي؟
كتساوي لو موديول تاع شنو؟ تاع بي موا ا. مزيان، نمشي معكم لابليكاسيون. في l'application, عندنا جوج تاع لي كيسيون. في لا بروميير كيسيون قال لنا اون كونسيدير لي بوين ا بي اي سي دافيكس ريسبكتيف بتيت ا بتيت بي بتيت سي. قالوا لنا مونطري كو لو تريونغل ا بي سي اي ريكتونغل ايزوسيل في البوين ا. دونك اول حاجه داكشي اللي قالوا لي مونطري غادي نمشي نكونستخوي. قالوا لي راه ريكتونغل في الا، دونك غناخذ هنا هاد التريونغل غادي ناخذو ريكتونغل في الأ. واش نخر؟ ولكن ها هو ريكتونغل في الأ. وقالوا لي عاوتاني ايزوسيل، قالوا لنا ايزوسيل. دونك هاد لا ديستونس هادي خصها تكون كتساوي هاد لا ديستونس هادي. غنزيد نطول هادي واحد شويك. مزيان، دونك هاد لا ديستونس راه كتساوي هاد لا ديستونس. دونك هذا هو التريونغل عندنا. ناخذ باغ اكزومبل بي هنا و سي هنا. دونك اشنو غادي نمونطري باش نمونطري بان هذا التريونغل هذا راه كيحقق هادشي بمعنى اخر ريكتونغل في الأ و ايزوسيل في الأ. ريكتونغل باينه تكون عندك هنا زاويه قائمه و ايزوسيل هي متساوي الساقين. هي هاد لا ديستونس ا بي خصها تكون كتساوي لا ديستونس ا سي. دونك خصني نمونطري جوج د الحوايج. خصني نمونطري بان ا بي كتساوي ا سي، غنقول بانه راه ايزوسيل. وباش نمونطري بانه راه ريكتونغل غادي نمشي نستعمل التيوريم دو فيثاغور. مزيان، نبدا بلي ديستونس بعدا. واصلا باش نمونطري فيثاغور دونك خصني نحسب عاوتاني بي سي. خصني نمونطري بان بي سي او كاري راه كتساوي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. دونك غنمشي نحسب ا بي و ا سي و ا بي و بي سي، نحسب هاد لي 3 ديستونس هادو. دونك اون ا بي، نبدا ب ا بي. شنو كتساوي ا بي دابري هادشي؟ هي لو موديول تاع شنو؟ لو موديول تاع بي موا ا. من بعد غنشوفوها راه نقدر نديرو ا موان بي. غير في لافيكس لا، في لافيكس ضروري خصك تسبق البوان الثانيه. غدير لافيكس تاع بي مو لافيكس تاع، ولكن في لو موديل حيت درنا لو موديل اخا نقلبوهم ماشي مشكل. كندوي في لو موديل ولكن في لافيكس ضروري خصك دير بي مو ا. في سميتو في لا ديسونس تقدر دير لو موديل تاع ا موان بي. ملي كدير لي لو موديل ماشي مشكل، خدير ا موان بي خدير بي مو بحال. ولكن في لافيكس ضروري خصك دير لافيكس تاع بي مو لافيكس ديما لافيكس تاع ليكستريميتي مو لافيكس تاع لوريجين. مزيان، اون ا بي شنو كتساوي؟ هي بتيت بي مو بتيت ا. غادي نمشي نعوض بي بداكشي اللي كتساوي هي 2 بلس 3 اي، وغندير موا وغادي نعوض هي 1 بلس اي. عطاتينا هي 2 بلس 3 اي موان 1 موا اي. دونك عطاتينا 2 موان 1 اللي هي 1 و 3 موا اي هي بلس 2 اي. d'après la définition تاع الموديل هي لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. دونك عطاتينا هي راسين كاري تاع 5. دونك ا بي كلاش. دونك حسبنا ا بي لقينا هي الراسين كاري دو 5. نمشي نحسب عاوتاني اس. خصني نلقى ا بي كتساوي اس. اون اس هي لو موديل تاع سي موا ا. حيت درت لو موديل نقدر ندير ا موان سي. سي شنو هي موان 1 بلس 2 زي موا غنسربي شويه في الحساب. هذيك الموا غادي نديفلوبي، هذيك الموان زا غادي نديفلوبيها. دونك عطاتينا موان 1 موا اي. دونك موان زا عطاتينا موان 2 هنا 2 زي بي موان اي غتعطينا بلس اي. دونك عطاتينا موان 2 لو تو او كاري بلس 1 او كاري. لا بارتي ريال هي موان 2 لا بارتي ايماجينير شنو هو الكوفيسيون تاعي راه هو 1. دونك عطاتينا عاوتاني هنا موان 2 او كاري عطاتينا هي 4 بلس 1 اللي هي 5. دونك هي راسين كاري دو 5. دونك عندي ا بي كتساوي اس كوم اذا رديتي البال راه بجوجهم كيساوي الراسين. دونك شنو ا بي كتساوي اس. الوغ اش ممكن نقول؟ الوغ لو تريونغل
لو تريونغل ا بي سي مالو اي ما غاديش نقول ريكتونغل، غادي نقول غير الله مونطريت بان ا بي كتساوي اس سي، دونك غادي نقول عليه راه ايزوسيل. ايزوسيل فاش من بوان اون بوان ا. مزيان، دابا عاد غنمشي نمونطري، نزيد نمونطري بان ريكتونغل. ردوا البال معنا دابا، راه قالوا لنا ا بي سي راه ريكتونغل ايزوسيل، دابا راه لا مونطريت ايزوسيل. دونك باش نمونطري بان راه ريكتونغل غنمشي نكالكولي لا ديستونس بي سي، نحاول نستعمل البروبريتي ولا تيوريم دو فيثاغور. خصني نمونطري بان بي سي او كاري كتساوي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. دونك اون غادي نمشي نحسب، قلت لكم نمشي نحسب لا ديستونس بي سي، هي اللي باقي ما حسبناش. دونك هي لو موديل تاع سي موان بي، نعوض سي اللي هي موان زان بلس دو زي، و موان بي غادي نديفلوبي بديك موان زان، عطاتينا موان دو موان 3 اي. من اخر خصك دير لي بارونتيز عاد من بعد ديفلوبي، ولا ممكن تحسب نيشان ولكن رد البال تغلط. دونك موان زان موان دو هي موان 3، دو زي موان 3 زي هي موان اي. دونك لا بارتي ريال هي موان 3 غندير ليها او كاري بلس لا بارتي ايماجينير اللي هي موان زان لو تو او كاري. 9 بلس 1 اللي هي راسين دو 10. دونك بي سي ايكال راسين دو 10. كوم على تبعوا معايا، غنمشي نحسب بي سي او كاري. باش نقول راه ريكتونغل في الأ خصني نلقى بأن بي سي او كاري كتساوي ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. غنمشي ننطلق من هادي ونحاول نوصل لهادي. دونك اون ولا كوم بي سي او كاري هي الراسين دو 10 او كاري اللي هي 10. هاد 10 غادي نفرقها، هي 5 بلس 5. هاد 5 هي الراسين دو 5 او كاري، وهاد 5 اخرى هي الراسين دو 5 او كاري. شنو هي الراسين دو 5؟ الراسين دو 5 راه هي ا بي، دونك عطاتنا هي ا بي او كاري. هاد الراسين دو 5 عاوتاني غنعوضها ب اسي، هي اسي او كاري. Donc, d'après le théorème de Pythagore, قيل ما كاينينش هادي. d'après le théorème de Pythagore on a شنو؟ on a ABC مالو I rectangle فاش OA. par suite ABC إيتان تريونغل مالو مونطرينا قبيله بانه ايزوسيل، ودابا مونطرينا بانه ريكتونغل. دونك ايتان تريونغل ريكتونغل ايزوسيل فاش في البوان نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معكم لا دوزيام كيستيون. قالوا لنا في la deuxième question détermine l'ensemble des points MZ du plan dont la fixe Z vérifie. نبداو ب petit a. دونك اشنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ كنقلبوا على لي بوين دا فيكس Z اللي كيفيريفيو petit a، اللي كيفيريفيو لو موديل تاع Z بلس 5 موان 2 Z ايكال 3. دونك هنا نشوف واش غندير. اون بوز غادي نمشي هذيك لونسومبل دي بوا غادي نسميها اف. شنو هي اف؟ غنجمع فيها هي لونسومبل تاع دي بوين دافيك زاد من لو بلان تيلكو شنو تيلكو زاد كيفيريفي هاد لا بروبريتي بتيتا. من اخر لو موديل تاع زاد بلس 5 موان 2 زي ايكال 3. هذيك لونسومبل اللي قالوا لي حدد سميتها انا اف. دابا غنمشي نقلب على شنو هي اف. هنا راه غير تسميه، ما درت والو، غير سميتها وصافي.
الور اف غتكون كتساوي من لو بلان. شوفوا معايا شنو غندير. هادي غنحاول نرجعها ديستونس، ولكن باش ترجعها ديستونس شوفوا معايا شنو كاين. كاينه واحد الموا هنايا، كاين لا فيكس موا، كاين واحد لو نومبر كومبلكس موا واحد لو نومبر اخر. دوك غندير زد، سمحوا لي فاكم زد، غنمشي هنا وغنفاكتوريزي بالموا. دوك ملي غنفاكتوريزي ما تعطينا موان 5 بلس 12. هنا الموا مع الموا غتعطينا بلس 5 و موان 12 ها هي هادشي كامل يقال 3. غنمشي عاوتاني هنا وغندير اون بوز، غناخد ليماج تاع هاد موان 5 بلس 12 وغادي نسميها ا. مزيان، خديت هاد لو نومبر كومبلكس، خديت ليماج تاعو سميتها ا. نكمل دابا. الور اف شنو هي اف؟ فاش غنلقى شنو هي اف؟ هي لونسومبل تاع دي بوين دافيكس زد من لو بلان تيلكو اشنو. دابا شنو كتمثل هادي؟ شنو كتمثل هادي؟ لو موديول تاع لو نومبر كومبلكس موا واحد لو نومبر كومبلكس. شنو كتمثل هادي؟ كتمثل هي لا ديستونس ا، هي لا ديستونس ا ام، هي لا ديستونس ا ام ا ام. انا شوفوا معايا شنو هي لا ديستونس ا ام. هي لا فيكس تاع ام اللي هي زد موا لا فيكس تاع اللي هي بتيت ا. دابا شنو هي لا فيكس تاع هو هذا، دونك هي زد موا ا. دونك شنو هي هادي؟ راه هي لا ديستونس ا ام كتساوي 3. سمحوا لي على هذيك ا، راه في الاول كنت باغي ندير لو موديل، المهم ماشي مشكل. راه شوفوا معايا دابا شنو هي اف؟ هي لونسومبل تاع لي بوين من لو بلان اللي كيبعدوا على ا بواحد ديسونس اللي هي فيكس اللي هي 3. دابا هاد الا هادي، هاد الا هادي نقدر نرسمها ياك، هاد الا نقدر نرسمها. غنمشي ندير لو بلان، غنمشي اشناهي هي البوين دابسيس موان 5 ودوردوني 2. نقدر نكونستروي ديك البوين ياك، نسيبوزي بان كاينه هنا. هادي هي ا، هذا هو لا فيكس تاع موان 5 بلس 2 اي. دابا شنو هي اف؟ هي لي بوين اللي كيبعدوا على هاد الا هادي هما لي بوين تيلكو ا ام كتساوي 3. هذيك 3 خذها 3 سنتيم 3 كيلومتر، خذ اللي عجبك. انا غناخذ 3 سنتيم باش نفهم، غناخذ 3 سنتيم هي من 12 ل 15 هي 3 سنتيم. دابا فينا هما لي بوين اللي كيبعدوا ا؟ كاينه هادي ياك، ولكن ما كايناش غير هادي، كاينه حتى هادي وما كايناش غير هادي، كاين هادي من الاخر. شنو هما لي بوين؟ شنو هما لي بوين اللي كيبعدوا ا بواحد ديستونس اللي هي 3؟ خديت في هذه الحاله 3 سنتيم. دونك ديك لي بوين كاملين ملي غنجمعهم اش غادي نلقى؟ كاينه هاد البوين، كاينه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي. ملي غنجمعهم كاين اش غنلقى سيركل. دونك اش غندير هنايا؟ دونك شنو هي اف؟ هي شنو؟ هي السيركل دو سونتر ا. ها هي الا شنو هو لا فيكس تاعها، وشنو هو لو غيون تاع هاد السيركل؟ شنو هو لو غيون؟ هي ديك 3. ما كيهمنيش 3 اشنو، المهم 3. دير 3 اللي عجبك، 3 سنتيم، 3 تاع الشبر، دير اللي عجبك. مفهوم شنو هي ام؟ دوك شنو هي ام؟ هي السيركل دو سونتر ا اي دو غايون 3. تقدر تكتبها، تقدر تكتب الور اف لونسومبل دي بوين تيلكو بتيتا تيلكو هادشي اي لو سيركل دو سونتر ا. ها هي ا، راه عرفنا شنو هي ا، هي ليماج تاع هاد لو نومبر كومبلكس اي دو غايون ايكالا 3. نمشي معكم لبتيت بي. غنمشي لديك لونسومبل غنسميها او. اون باز غنوضع او. هو شنو؟ هو لونسومبل تاع لي بوين دافيكس زد من لو بلان كومبلكس تيلكو شنو؟ تيلكو زد لو موديول تاع زد موان 2 بلس 3 اي ايكال شنو؟ لو موديول تاع زد بلس 1 بلس 4 اي. هذيك قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرمينو لونسومبل دي بوين. هاد لونسومبل في هذه الحاله سميتها او. نحاول نديفلوبي شويه الكالكول. اش غنلقى هنايا ديما ملي يعطيك هنايا حاول ترجعها بديستونس، حاول ترجعها على شكل عدد ناقص عدد اخر. دونك هنا غنمشي نفاكتوريزي بديك الموا. دونك تعطينا 2 موان 3 اي. ردوا مع هاد الموا راه غير تاع 2، راه الا بغيتي تفاكتوريزي خصك دير لي بارونتيز.
معنى اخر خصك ترجع لنا موان. موان دو ها هي، والموا مع الموا تعطينا بلوس. بنفس الطريقه انا خصني نفاكتوريزي بالموا، غتعطينا موان زان موان 4 اي. وهنا لو موديل، مننساش لو موديل. اون بوز، غنمشي لهاد لو نومبر هذا اللي عندي هنا، وغنمشي لهادو، غنسمي نعطيهم دي زيماج. نسمي في المثال هنا ا، غناخد ا لا فيكس تاعو، ولا غناخد ليماج تاع هذا لو نومبر اللي هو 2 اللي خرج ليا تمايا، غناخد ليماج تاعو هي ا، وغناخد ليماج تاع موان زان موان 4 اي، من بعد ما تفاكتوريزي بلي موان عافاك غناخد ليماج تاعو غنسميها بي. عندي الحق نسميها، سميها اللي عجبك انت صافي. نكمل الحساب دابا. دوكا شنو هي هاد لا ديستونس؟ شنو كيمثل هذا لو موديل تاع زاد مو هاد هي شنو هي لا ديستونس؟ اشنو هي لا ديستونس ا ام. علاش ا؟ لان هذه سميتها ا، وما تنساوش راه عندي ليماج تاع زاد راه هي البوان ام، ليماج تاع زاد راه هي البوان، داكشي علاش الناس سميتين ايتيغال هاد لي ايغال هادي. اشنو غتعطيني عاوتاني هاد لو موديل؟ هي لا ديستونس بي ام. علاش بي؟ لان خديت ليماج تاع هاد لو نومبر كومبلكس سميتها بي. مزيان، يلا تبعوا معايا دابا هاد الا نقدر نبلاصيها، نقدر ندير واحد الروبير. هاد الا نقدر نعرف فين غنحطها ياك، لابسيس تاعها هو 2 والاردني هو مون 3. بالنسبه لعاوتاني البي نقدر نبلاصي ديك بي فشي بلاصه. فين غادي نبلاصيها؟ في البوان دابسيس موان زا يدوردوني موان 4. دونك هذيك او بي نقدر نحطهم في واحد الروبير ياك، نسيبوزي بانني حطيتهم ولقيتهم هما هذا، هي ا وهي بي. دونك غنلقى هنا واحد السيغمون، غناخد هذه هي ا، غناخد لا فيكس تاعها، ماشي غناخد حطينا هي هذا هو 2 موان 3 اي، والبي لا فيكس تاعها هو موان زان موان 4 اي. مزيان، دابا اشنو هما لي بوين اللي كيبعدوا على او بي بميم ديستونس؟ حيت شنو هي او؟ هذيك لونسومبل اللي حطيت هي لونسومبل تاع دي بوين دا فيكس زد، بحيث لا ديستونس ا ام كتساوي بي ام. معنى اخر كنقلب على لي بوين اللي كيبعدوا على ا و بي بميم ديستونس. كاينه واحد البوين باينه هي الميليو. دونك كاين هاد البوين هاد، الا رديتو البال هاد البوين راه كتبعد على، راه ردوا معايا، راه ا ام كتساوي بي ام. واش كاينه غير هادي؟ لا ما كايناش غير هادي، كاينه هاد البوين الا خديت هاد التريونغل هذا، دونك الا خديت هاد التريونغل ايزوسيل في هاد البوين، دونك شوف معايا هاد البوين حتى هي راه كتبعد على او بي بميم ديسونس. ما كايناش غير هادي، كاينه في المثال هادي. وما كايناش غير هادي، كاين عاوتاني واحده تقدر تكون هنا. دونك شحال من لي بوين؟ شوفوا معايا هاد البوين كاملين، كاين عاوتاني هاد البوين. الا رديتو هاد البوين عاوتاني راه كتبعد على او بي بميم ديسونس. دونك هاد لي بوين كاملين ملي غنجي نجمعهم اش غنلقى؟ غادي نلقى هو شنو؟ هو الميدياتريس تاع السيغمون ا بي. اشنو هو الميدياتريس؟ هو واحد الدروات كيباس من الميليو وكيكون عمودي، كيكون اورتوغونال على ديك السيغمون. دونك اشنو هي او؟ دونك اشنو هما كاع لي بوين اللي كيبعدوا على او بي بميم ديسونس؟ هما كاع لي بوين اللي كاينين على هاد لا دروات هذا. وهاد لا دروات كي داير؟ راه كيمر من الميليو واشنو اخر وكيكون عمودي. اشنو كنسميوه بالعربيه الوسيط ولا بالفرنسي لو ميدياتريس. دونك اشنو؟ دونك او شنو هي او؟ اي لو ميدياتريس دو سيغمون ا بي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لي بروبريتي هادو وغندير معكم هاد لابليكاسيون. وفي لا فيديو اللي تابعوها غنحاول نبدا معكم لا سيزيام بارتي اللي هي لا فورم تريغونومتريك دا نومبر كومبلكس. والله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.